الرحمن الرحيم. اولا كنشكر سيدي على هذه المبادرة الطيبه. هو الحقيقة il faut être honnête et franc à la fois. الفريق الوطني المغربي راه عنده مدرب صراحة في المستوى، لان عطى. انا اللي كنتسال، بعض les médias كيتكلموا عليه كثير. la Coupe du monde كان في المستوى وخرجنا نستقبل عليه بحراره. اليوم صراحة كنشوف بعض les médias اللي كيتكلموا في كلام اللي ماشي وقتها، ماشي الشعور. هنا ما كاينش بحال صراحة عطانا très belle image، خرج الشعب المغربي باحتفالات كبيره، سيدنا الله ينصرو رضى على الفريق الوطني واستقبلوا في الفرنسي. C'est très belle image، عطا l'image le monde entier. حنا ربما معروفين ça fait longtemps، عندنا كرة القدم ما ننساوش في الماضي، عندنا la ديالنا niveau de foot ما كاينش بحالنا، عندنا تاريخ، عندنا عمالقة في كرة القدم، بعض اللعابه خدوا les Ballons d'Or عندنا، ولكن pour le moment c'est critique. وليد sur la bonne voie، راه غادي مزيان وكنقصوا الناس كامل وما تكون النتيجة لصالح الفريق المغربي بواحد الحصة ثقيله. ان شاء الله، انه احنا المنتخب النيجر شدوا المدرب بادو الزكي. بادو الزكي عملاق في كرة القدم وعنده تاريخ وشرف الكرة المغربية، la Coupe du monde 86 مع السي بوحياوي والحداوي وبوبربالة، عمالقة كرة القدم. هذيك عنده تاريخ ما يتنساش، ما يتنساش، راه دخل في التاريخ هذا. ولكن غدا راه غتكون نتيجة أخرى ويكون وليد الركراكي رابح، لأن c'est un grand joueur، ex-joueur ومدرب تبارك الله في المستوى حبه بحبه. وكان انا كنقول les médias ينقصوا من داك ال critique de غير c'est pas دابا. جبنا ثلاث وقيته ال malheur اللي ça fait mal au cœur ملي كنشوف بعض الميديا كانوا واحد الوقيته كيصفقوا عليه وتيقولوا اليوم كثر الاراء وبزاف حوايج. ما شتي الفريق الوطني ديال المحليين، انا ما كنحملش المحليين كيلبسوا drapeau marocain. وطريق السويد اللي هذاك انا كنعرفو كلاعب، هذاك لاعب عالمي، اخلاق طيبه، العائلة ديالو، عنده تاريخ تبارك الله، حتى هو خصو في فريق حرارة. ايوا كنشكروك سي شريف على هذا التعليق الجميل على المنتخب المغربي. وكنشكر الاطار ديالنا وال manager ديالنا سي عثمان اللي لعب واحد العمل جبار هاد الايام، جاب شي لعابه عندنا تبارك الله وشجعهم وكبر بهم ومشى لتونس كذلك، شرف المغرب في تونس، اللي هو عثمان ال manager، الله يكثر خيره ويخلي الام ديالو ويرحم الاب ديالو. ايوا كنشكروك الاخ شريف على التعليق.